سفر التكوين الإصحاح الثالث. وكانت الحية أحيل جميع حيوانات البرية التي عملها الرب الإله، فقالت للمرأة: أحقا قال الله لا تأكل من كل شجرة الجنة؟ فقالت المرأة للحية: من ثمر شجر الجنة نأكل، وأما ثمر الشجرة التي في وسط الجنة فقال الله لا تأكل منه ولا تمساه لئلا تموت. فقالت الحية للمرأة: لن تموت، بل الله عالم إنه يوم تأكلان منه تنفتح أعينكما وتكونان كالله عارفين الخير والشر. فرأت المرأة أن الشجرة جيدة للأكل وإنها بهجة للعيون، وأن الشجرة شهية للنظر، فأخذت من ثمرها وأكلت، وأعطت رجلها أيضا معها فأكل. فانفتحت أعينهما وعلم أنهما عريانان، فخاطا أوراق تين وصنع لأنفسهما مأزر. وسمع صوت الرب الإله ماشيا في الجنة عند هبوب ريح النهار، فاختبأ آدم وامرأته من وجه الرب الإله في وسط شجر الجنة. فنادى الرب الإله آدم وقال له: أين أنت؟ فقال: سمعت صوتك في الجنة فخشيت لأني عريان فاختبأت. فقال: من أعلمك أنك عريان؟ هل أكلت من الشجرة التي أوصيتك أن لا تأكل منها؟ فقال آدم: المرأة التي جعلتها معي هي أعطتني من الشجرة فأكلت. فقال الرب الإله للمرأة: ما هذا الذي فعلت؟ فقالت المرأة: الحية أغرتني فأكلت. فقال الرب الإله للحية: لأنك فعلت هذا ملعونة أنت من جميع البهائم ومن جميع وحوش البرية، على بطنك تسعين، وترابا تأكلين كل أيام حياتك. وأضع عداوة بينك وبين المرأة وبين نسلك ونسلها، هو يسحق رأسك وأنت تسحقين عقبه. وقال للمرأة: تكسيرا أكثر أتعاب حبلك، بالوجع تلدين أولادا، وإلى رجلك يكون اشتياقك وهو يسود عليك. وقال لآدم: لأنك سمعت لقول امرأتك وأكلت من الشجرة التي أوصيتك قائلا لا تأكل منها، ملعونة الأرض بسببك، بالتعب تأكل منها كل أيام حياتك، وشوكا وحسكا تنبت لك، وتأكل عشب الحقل. بعرق وجهك تأكل خبزا حتى تعود إلى الأرض التي أخذت منها، لأنك تراب وإلى تراب تعود. ودعا آدم اسم امرأة حواء، لأنها أم كل حي. وصنع الرب الإله لآدم وامرأته أقمصة من جلد وألبسهما. وقال الرب الإله: هوذا الإنسان قد صار كواحد منا، عارفا الخير والشر. والآن لعله يمد يده ويأخذ من شجرة الحياة أيضا ويأكل ويحيا إلى الأبد. فأخرجه الرب الإله من جنة عدن ليعمل الأرض التي أخذ منها، فطرد الإنسان وأقام شرقي جنة عدن الكاروبيم ولهيب سيف متقلب لحراسة طريق حياة شجرة الحياة. وعرف آدم حواء امرأته فحبلت وولدت قايين، وقالت: اقتنيت رجلا من عند الرب. ثم عادت فولدت أخاه هابيل، وكان هابيل راعيا للغنم، وكان قايين عاملا في الأرض. وحدث من بعد أيام أن قايين قدم من أثمار الأرض قربانا للرب، وقدم هابيل أيضا من أبكار غنمه ومن سمانها. فنظر الرب إلى هابيل وقربانه، ولكن إلى قايين وقربانه لم ينظر.
فاغتاظ قايين جدا وسقط وجهه. فقال الرب لقايين: لماذا اغتصت ولماذا سقط وجهك؟ إن أحسنت أفلا رفع، وإن لم تحسن فعند الباب خطية رابضة وإليك اشتياقها وأنت تسود عليها. وكلم قايين هابيل أخاه، وحدث إذ كان في الحقل أن قايين قام على هابيل أخيه وقتله. فقال الرب لقايين: أين هابيل أخوك؟ فقال: لا أعلم، أحارس أنا لأخي؟ فقال: ماذا فعلت؟ صوت دم أخيك صارخ إلي من الأرض، فالآن ملعون أنت من الأرض التي فتحت فاها لتقبل دم أخيك من يدك. متى عملت الأرض لا تعود تعطيك قوتها، تائها وهاربا تكون في الأرض. فقال قايين للرب: ذنبي أعظم من أن يحتمل، إنك قد طردتني اليوم من وجه الأرض، ومن وجهك أختفي وأكون تائها وهاربا في الأرض، فيكون كل من وجدني يقتلني. فقال له الرب: لذلك من قتل قايين فسبعة أضعاف ينتقم منه. وجعل الرب لقايين علامة لكي لا يقتله كل من وجده. فخرج قايين من لدن الرب وسكن في أرض نود شرقي عدن. وعرف قايين امرأته فحبلت وولدت حانوك، وكان يبني مدينة، فدعا اسم المدينة كاسم ابنه حانوك. وولد لحانوك عيراد، وعيراد ولد ميحوئيل، وميحوئيل ولد ميتشوئيل، وميتشوئيل ولد لامك. واتخذ لامك لنفسه امرأتين، اسم الواحدة عادة واسم الأخرى صلة. فولدت عادة يابال الذي كان آبا لساكن الخيام ورعاة المواشي، واسم أخيه يوبال الذي كان آبا لكل ضارب بالعود والمزمار. وصلى أيضا ولدت نوبال قايين الضارب كل آلة من نحاس وحديد، وأخت توبال قايين نعمة. وقال لامك لامرأتيه عادة وصلة: اسمعا، قولي يا امرأتي لامك واصغيا لكلامي، فإني قتلت رجلا لجرحي وفتى لشدغي. إنه ينتقم لقايين 7 أضعاف، وأما للامك ف77. وعرف آدم امرأته أيضا فولدت ابنا ودعت اسمه شيسا، قائلا: لأن الله قد وضع لي نسلا آخر عوضا عن هابيل، لأن قايين كان قد قتله. وليشيس أيضا ولد ابن فدعا اسمه آنوش. حينئذ ابتدى أن يدعى باسم الرب. الإصحاح 5 من سفر التكوين. هذا كتاب مواليد آدم. يوم خلق الله الإنسان على شبه الله عمله، ذكرا وأنثى خلقه وباركه، ودعا اسمه آدم يوم خلق. وعاش آدم 130 سنة، وولد ولدا على شبهه كصورته، ودعا اسمه شيسا. وكانت أيام آدم بعدما ولد شيسا 800 سنة، وولد بنين وبنات. فكانت كل أيام آدم التي عاشها 930 سنة ومات. وعاش شيس 105 سنين وولد آنوش. وعاش شيس بعدما ولد آنوش 807 سنين وولد بنين وبنات. فكانت كل أيام شيس 912 سنة ومات. وعاش آنوش 90 سنة وولد قينان.
وعاش آنوش بعدما ولد قينان 815 سنة، وولد بنين وبنات. فكانت كل أيام آنوش 905 سنين، ومات. وعاش قينان 70 سنة، وولد مهلائيل. وعاش قينان بعدما ولد مهلائيل 840 سنة، وولد بنين وبنات. فكانت كل أيام قينان 910 سنين، ومات. وعاش مهلائيل 65 سنة، وولد يارد. وعاش مهلائيل بعدما ولد يارد 830 سنة، وولد بنين وبنات. فكانت كل أيام مهلائيل 895 سنة، ومات. وعاش يارد 162 سنة، وولد أخنوخ. وعاش يارد بعدما ولد أخنوخ 800 سنة، وولد بنين وبنات. فكانت كل أيام يارد 962 سنة، ومات. وعاش أخنوخ 65 سنة، وولد متوشالح. وصار أخنوخ مع الله بعدما ولد متوشالح 300 سنة، وولد بنين وبنات. فكانت كل أيام أخنوخ 365 سنة. وصار أخنوخ مع الله ولم يوجد لأن الله أخذه. وعاش متوشالح 187 سنة، وولد لامك. وعاش متوشالح بعدما ولد لامك 782 سنة، وولد بنين وبنات. فكانت كل أيام متوشالح 969 سنة، ومات. وعاش لامك 182 سنة، وولد ابنا، ودعا اسمه نوحا قائلا: هذا يعزينا عن عملنا وتعب أيدينا من قبل الأرض التي لعنها الرب. وعاش لامك بعدما ولد نوحا 595 سنة، وولد بنين. فكانت كل أيام لامك 777 سنة، ومات. وكان نوح ابن 500 سنة، وولد نوح سامة وحامة ويافس.